السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين رفضت لهم تأشيرة دخول إلى أمريكا، ولديهم تساؤل: هل ممكن لهم التقديم من جديد على الفئة التي هم قدموا عليها من قبل؟ إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هل ممكن لمن رفضت لهم تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية كيفما كانت هذه التأشيرة، سواء فيزا للهجرة التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، أو تأشيرات لغير الهجرة كالسياحة وزيارة واللائحة طويلة والتي لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا؟ إذن نؤكد: هل ممكن لنا أن نقدم من جديد في حالة رفضت هذه الأنواع من التأشيرات؟ هناك حالات ممكن لهم أو ملفات ممكن لها أن تقدم من جديد على التأشيرة، ليس هناك من مشكل. وهناك حالات أو ملفات لا يمكنها التقديم من جديد على الفئة أو التأشيرة التي قدموا عليها من قبل. إذا متى ممكن لنا التقديم على التأشيرة باسمها؟ قدمنا عليها وأكيد أتممنا الإجراءات بالسفارة أو القدسية الأمريكية، ولسبب من الأسباب رفضت لنا التأشيرة. إذن سأجيب على هذا السؤال بالواضح وبصريح العبارة: عندما نقدم على تأشيرة باسمها كيفما كانت هذه التأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة، والسبب ممكن أو المشكل ممكن إصلاحه ما بعد الرفض. هنا يخول لكم قانون هذه الفئة التي قدمتم عليها سابقا أن تقدموا عليها حديثا، أي من جديد. ليس هناك من مشكل، شرط أن نجد أن المشكل بسيط ومقبول. ممكن أننا نقدم على التأشيرة من جديد. مثلا هناك شرط أو وثيقة أو وثائق ليست معكم، وممكن أنه ما بعد رفض التأشيرة أنكم تشتغلوا عليها بضوابط وتقوموا بتحضيرها، ولكن لازم أن نضع في الحسبان في حالة رفض التأشيرة لكم لازم أننا نقدم الملف من جديد. كذلك لازم أننا نقوم بأداء رسوم التأشيرة من جديد وجمع الوثائق من جديد، شرط أن نشتغل بضوابط على كل يعني الوثائق المطلوبة منا مكتملة، وأكيد لا نقع في المشكل الذي تسبب لنا في الرفض سابقا. هنا أكيد سوف تمر الأمور بخير وسلام. سوف تقومون أكيد بالتقديم على التأشيرة، وسوف تقومون يعني بإجراء المقابلة بالسفارة والقنصلية الأمريكية، وممكن لكم آنذاك تتحصلوا على التأشيرة بسلام بدون أي مشكل. هذا للتأكيد. إذا نؤكد من جديد: هناك حالات ممكن لها التقديم على تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية كيفما كانت التأشيرة، ولكن شرط أن نجد السبب الذي تسبب لكم في مشكل الرفض ممكن إصلاحه ما بعد رفض التأشيرة لكم. ملازم أننا نضع في الحسبان المشكل الذي وقعنا فيه سابقا، لازم أننا لا نقع فيه مستقبلا لتقديم الملف مكتمل. وأكيد نقوم بإصلاح الأخطاء التي سبقت، وإن شاء الله ممكن أن نضمن لكم أن تتحصلوا أو تحصلوا على التأشيرة بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. وهذا يعني للتأكيد، وهذا عن تجربة. وهناك
إخوة وأخوات نصحناهم لأنهم أكيد أصابهم الإحباط والقلق والحزن، ولكن رغم هذا قلنا لهم لازم أن تنتظروا وقت ما بعد يعني رفض التأشيرة لكم لأشهر، ثم تقوموا بالتقديم على التأشيرة من جديد، وإن شاء الله ممكن أنكم تحصلوا على الفيزا التي تريدون التقديم عليها والتي رفضت لكم أكيد سابقا. إذا بالنسبة للإخوة والأخوات الذين رفضت لهم تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية كيفما كانت هذه التأشيرة، سواء تأشيرة للهجرة أو تأشيرة لغير الهجرة، لا تفقدوا الأمل، وممكن لكم التقديم على أيها نوع من تأشيرات الدخول إلى أمريكا من جديد، وإن شاء الله ممكن أنكم تحصلوا على الفيزا بسلام. وكذلك نؤكد لازم عليكم أن لا تقفوا يعني بدون أنكم تشتغلوا على مستقبلكم، وكذلك على التقديم على الفيزا من جديد، لأنه هناك قانون يخول لكم التقديم على أيتها تأشيرة رفضت لكم سابقا، شرط أن تتوفر يعني الشروط الممكنة للتقديم من جديد على الفيزا التي رفضت لكم سابقا. وإن شاء الله الحصول على التأشيرة ممكن لمن فقدوا الأمل، هذا مؤكد، وهذا ما نصحنا به إخوة وأخوات رفضت لهم أنواع وفئات تأشيرة دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، متمنيا لكم جميعا أن تتحصلوا على التأشيرة من جديد بدون عرقلة بدون مشكل. أما بالنسبة للحالات الأخرى أو الملفات الأخرى التي لا يخول لها قانون يعني المعمول به في التأشيرة باسمها للتقديم من جديد في حالة الرفض، نؤكد في حالة الشخص قام يعني بتصوير وثائق أو قام بإحضار وثائق غير مقبولة يوم المقابلة، أكيد اسمه سيظل مسجلا لدى القنصلية أو السفارة الأمريكية، لأنه رفضت له التأشيرة بسبب الكذب، بسبب التصوير في الوثائق، بسبب أنه قام بإحضار وثائق، وهذه الوثائق تشهد بأنه يكذب غير صادق. أكيد هذه الحالات أو هذه الملفات هي غير مرغوب فيها وغير مقبولة، وقانون كل تأشيرة مرفوضة يشتغل عليها بالتزوير أو التدليس أو الكذب، أكيد أصحابها لا يمكن لهم أن يقدموا على التأشيرة التي قدموا عليها سابقا والتي سبق أن رفضت لهم بسبب ومشكل غير مقبول، هذا للتأكيد. إذن نؤكد من جديد الحالات التي لا يمكنها التقديم من جديد في حالة رفضت لها التأشيرة سابقا هي حالات مستثنات ولا يمكن لها أن تقبل في التقديم من جديد على النوع أو التأشيرة التي قدموا عليها سابقا، لأنه قانون كل تأشيرة وقانون صارم، ولازم أننا نحترم القانون الموضوع في كل تأشيرة، سواء تأشيرة للهجرة التي تخول لنا الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، أو تأشيرات لغير الهجرة كالسياحة، كزيارة، كدراسة، كعلاج إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. إذن وضحنا بأن هناك حالتان، هناك الحالة الأولى أو الملفات التي ممكن لها أن تقدم من جديد في حالة رفضت لها التأشيرة، هؤلاء أكيد هم مقبولون لكي يقدموا، ليس هناك من مشكل. هناك حالة ثانية أو ملفات لا يمكنها أن تقدم من جديد، لأنه أكيد غير مقبول التقديم على التأشيرة التي سبق أن رفضت للمعنيين بها. لهذا ننصح الإخوة والأخوات قبل يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية لازم أن نعرف ما لنا وما علينا، لازم أن نعرف بأن هناك وقت
سوف نقوم بالبدء به من بداية إلى أن نصل إلى نقطة الفصل، وهذا الوقت هو محسوب عليكم، سواء في الإجراءات، جمع الوثائق، وكذلك الأموال التي سوف تقومون بدفعها على رسوم التأشيرة إلى غير ذلك. هذه الأشياء أو هذه الإجراءات لازم أن نشتغل عليها بضوابط لكي لا نقع في المحظور، وأكيد لكي لا نقع في مشكل الرفض من البداية. هذا للتأكيد. وأغلبية الذين ترفض لهم تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة ممكن في بعض الأحيان أننا نجد بأن هناك بعض الشروط غير متوفرة في المعنيين بالتأشيرة، أو أنه هناك مشكل قد تسبب في العرقلة، أي في رفض التأشيرة للمعنيين بها، كالكذب والتزوير في الوثائق إلى غير ذلك. إذن هناك حالتان وضحناهم لكم، ولازم أننا ننظر هل نحن ننتسب إلى الحالة الأولى أو ننتسب إلى الحالة الثانية. في حالة رفضت لكم التأشيرة، انظروا هل هو مخول لكم التقديم على التأشيرة التي سبق أنها رفضت لكم سابقا، أي مسموح لكم، أم أنه رفضت لكم التأشيرة بسبب التزوير أو التدليس والكذب. في حالة وجدتم بأنه مسموح لكم التقديم على التأشيرة، ولازم أنكم أكيد تقوموا بإحضار يعني وثائق مطلوبة منكم، أو أنكم لازم هناك شرط تشتغلوا عليه لضبط أوراقكم. اشتغلوا على هذه الأشياء، وإن شاء الله ممكن أن تقدموا من جديد وسوف تتحصلوا على التأشيرة. أما في حالة أنه هناك إخوة رفضت لهم التأشيرة بسبب التزوير إلى غير ذلك، فهؤلاء لا ننصحهم بالتقديم على التأشيرة من جديد، لأنه سوف تضيعوا وقتكم، سوف تخسروا أموالكم، وأكيد لن تتم الأمور بخير، لأنه سبق أنه رفضت لكم التأشيرة بسبب غير مقبول، ولا يسمح لكم التقديم على التأشيرة التي رفضت لكم سابقا من جديد. هذا للتأكيد، متمنيا للجميع التوفيق. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.